منى شمعون من قبر حيوري. عملنا احتفالية بالجمعية الثقافية السريانية بمناسبة عيد القديسة بربارة. جهزنا، عملنا سليقة وجهزنا كمان حلويات للأولاد الصغار مشان ينبسطوا بهالمناسبة. وكل سنة عم نعمل هالاحتفالية مشان يتعرفوا ايش معنى هالمناسبة، ايش معنى شلون ضحت القديسة بحياتها، وشلون آمنت بالسيد المسيح، وشلون يعني أهلها وأبوها هدول كلهم يعني اعترضوا يوم اللي عرفوا بنقاط، ألعاب، بالونات، وأغاني ورقص ودبك، يعني أغاني فلكلورية وهيك شغلات.